سلام سلام، كي راكم؟ صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. هنايا بغيت نوريكم vlog هذا مقسم الى جزئين، تقدروا تقولوا هذا قبل العيد، اجواء في la crèche تاع بنتي، والجزء الثاني فيه زعما العيد اللي كي في داري. هنايا هاد الاجواء كنا عاد صايمين هنايا، بصح هما كانوا عاد يقرب، كانوا باغيين يدوا ال congé، يعني يومين قبل العيد، سما درنا لهم الاجواء تاع العيد. هنايا كل ام شرات الحلوى، تشري شيكولا، ولا كل ام جابت حلوى هكا شيكولا، وتقول لهم صحة عيدكم وتعطيهم الحلوى. هما من عادات الاتراك ان كي يجي يقول لك صحة عيدك وكاع يدي الحلوى من عندك في الدار، لا جا في الدار تقدمي لهم الحلوى ولا الشيكولا ولا لقم. انايا في داري non، انا في داري هنايا درت الكاطو. عاداتنا حنا نديرو في الجزائر الكاطو. هنا درت ال gâteau sablé بالليمون. كان باقي لي غير les caissettes اللي ما لقيتش. جاب لي راجلي واحد les caissettes غير صغار صغيرين، دوك les caissettes قلت له جيب لي صغار، جابهم كاع صغار صغار، غير تاع مشوك ولا هذوك جو مدورين صغار. المهم هنايا درت الصابلي بالليمون، حطيته في هذا ال plat، وجدت بعد ما كلينا kahvaltı ونضنا الصباح وكاع. استما هنايا وجدت الطابله لهادو للضياف، الضياف الناس اللي تجيني هكا تعيد عليا ولا هكا les gens ولا يجوا عند راجلي ولا، دائما انا نوجد الطابله ونخليها من الصباح حتى العشية، هكا نوجدها ونخليها. هنا درت صابلي عادي، صابلي هكا تاع زمان، لبست بناتي، مشطت ليهم وكل شيء، ووجدت انا وياهم الطابله هنايا مع بعض. وجدنا الطابله، بدينا نحطو هنايا الصابلي تاني درناه هكا في plat، وخدمت المقروط. هذا مكان انا خدمت غير هادو ثلاث انواع، لا غالب راكم عارفين مع التربية مع رمضان مع هذا واش قدرت نوجد. انا درت غير الفعل، اصلا ما عندهمش هذيك الشيكولا للطالي، ومن الشيكولا ماشي للطالي باش هكا تزوقي بيها وديكوري، وهذوك les décorations اللي كاين في الجزائر كاع ما كاش هنا. المهم هنايا درنا هكا للفعل وصاي. هنايا درت المقروض. المقروض هنا مبغيتش نعاود نعسله parce que الصباح هنا في هذا الوقت اللي راني نوجد جايين les gens، جايين الرجال وجايين هكا les gens هكا مع عند راجلي وكاع، ما بغيتش نعسل ليهم هكا. النساء هما اللي يركزوا بزاف على هاد الامور، النساء هما اللي يركزوا بزاف عليهم، بصح الرجال لا. سما ما بغيتش نعاود نعسله، هي normalement خاصة تعسيله جديدة. وانا حطيت الحلوى اللي شريناها، الحلوة حطيت هنايا الا تعمري الطبق مليح باش كي يجو يدو اللي يجي يطبطب هكا، الاولاد يجو يطبطبوا عليك في الباب، malgré ما يعرفوهمش بصح يجو يطبطبوا، نحلو عليهم نعطوهم الحلوة ونزيدو نعطوهم هكا دراهم مكتوب هكا. هذه هي العيدية لازم. وهنا حطيت اللقم، حطينا تاني طبق من اللقم هكا، زوج اطباق من اللقم. هذه هي البنات الطاولة تاعي اللي وجدتها، هذه هي كيفاش كما تشوفيها. الحلوى اللي دايما تكون ولازم تكون، الحلوى والشيكولا واللقم دايما. اللقم كاين اللي يحطها كاين اللي ما يحطهاش، بس انا دايما نحطها في العيد. والكاطويات اكيد اللمسة الجزائرية، لازم اللمسة الجزائرية ما كانش لازم البصمة الجزائرية. هذه هي البنات، malgré ماشي حاجة كبيرة. والكاطويات على بالي بلي حنا الكاطويات الجزائرية متنوعة، وعلى بالي بلي انواع وانواع، بصح انا درت حاجة هكا للفعل برك، parce que الله غالب مع التربية مع كاع غير كي والفت ندير الكاطو، ولفت، تجيك هذيك الحاجة على ديري الكاطو لازم. كاع. ما شوفي انا مع الشغل، مع التربيه، مع رمضان، مع ديك شغل العيه وكاع. هادو بنات بقاو لي هادو les pochettes بقاو لي من كيسموه تاع بنتي، من l'école تاع بنتي. قلت نخليهم هنايا، دراري هكا صغار يجوني ولا دراري هكا يطبطبوا عليا ولا نمد ليهم من هادو. اش كنت نقول لكم هنايا؟ قلت لكم انا malgré العيا ومع حنايا الاولاد ما داوش l'école، ما داوش ال congé، يعني حنا قعدنا ندوهم ونجيبوهم اخر رمضان سما. وبهذاك الشيء وتجيك باش تجيك الحاد، تجيك هذيك مش هاكش نقولها، تجيك هذيك الحاجة هكا باش ديري ال gâteau. ça y est والفنا هادو عاداتنا، الله غالب لازم ديري الكاطو. هاي هنايا كما راكم تشوفوا هكا ما شاء الله كيفاش خرجت الطابله تهبل. هنايا كما حنا تعرفوا نديروا في الغدا نديروا الطعام، بصح انايا مع راكم تعرفوا ناكلوا الصباح كهفالتي ومن بعديها تحطي هذيك الطاولة ويقعدوا الناس تدخل هكا الضياف وكاع، سما تقعد لي غير الليل اللي ندير فيه الطعام. سما درت هنا الطعام، هنايا درت شوية ليا وهنايا درت للبنات، وصورت لكم غير فوق potager parce que البنات قاعدين عليا راني جيعانين عطينا ناكلو راني جيعانين. هذه هي البنات، تهلاو في رواحكم، دمتم.